السلام عليكم. كما كتشوفوا معنا واد من جديد، هذا واد من جديد باش نكونوا واضحين. دابا شتي يوقف بيزا من هنا غيتزلق direct، ها والله العظيم شتي يوقف هنا غيتزلق بيزا بيو ويطيح هنا. نتمنى الاشتراك في القناه، تفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد، ونتمنى ان شاء الله يكون خير ان شاء الله. المهم فيضان الواد من جديد جا خاص بعد نزول امطار غزيرة خاص في اكادير. اذا بدات الشتاء مع الجوج وهي السبب ديالها السيول خاص اللي كتشوفوا معنا خاص في هذا الفيديو. نتمنى الاشتراك في القناه، تفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. اش غادي نقول لكم؟ اللهم بارك. شوف الفرق كبير جدا، يلا يوصل الواد والفرق كبير. شوفوا فيضان هذا نقي باش نكونوا واضحين. راه شفتوا هذا الواد صورناه، هذا دابا هذا نقي، هذا نقي تبارك الله. نتمنى ان شاء الله يكون خير، هادشي كنتمناو ونشاركوا معكم ما افضل ان شاء الله بحول الله. ها انتم كما كتشوفوا تبارك الله تبارك الله تبارك الله، الخير هذا تبارك الله، النعمة ديال سيدي ربي. شوفوا وات مشهد، والله الا مشهد. كنعتذر لكم على حسب رمضان صايم ما قدرتش نتكلم، انا نخليكم تستمتعوا مع الواد. ايوا كما كتشوفوا كنعتذر لكم، راكم عارفين اخوتي شهر رمضان كيكون صعب جدا تتكلم تهضر. خدينا الاستراحة واحد شوية وحنا رجعنا من جديد معكم. اذا امطار غزيره، الفيضان، ممتعة تماما. كما كتشوفوا هذا الواد عجبني صراحه، عجبني شي حاجة زوينة بزاف. كما كتشوفوا، سمعوا سمعوا، واو، شوفوا النقاء النقاء. هذا السيول ديال النقاء. شوفوا تبارك الله الواد. هذا الفيضان جا من داخل المدينه، وفي نفس الوقت هذا الواد زوين بزاف، زوين بزاف، وفي نفس الوقت حتى المعنويات ديالو خاص. هانتوما كتشوفوا واد، اللهم بارك، وهذا الشيء زوين بزاف. نتمنى الاعجاب ديالكم. ها انتم سمعوا سمعوا، تبارك الله تبارك الله، الجرة الاخوان الجره، تبارك الله تبارك الله بهاد النعمة ديال الله. عندنا يومين ديال المونتاج، يومين ديال المونتاج اللي عندنا. شوفوا شوفوا شحال زوين، واو شحال زوين هذا. شوفوا هذا الواد زوين تبارك الله، والله الا زوين. شوف شوف الجمال ديالها الاخوان، شوفوا تبارك الله تبارك الله بزاف. ما غاديش يكمل هاد 8 دقائق حتى صافي. رمضان الله يحسن العوان، رمضان يكون صعب جدا، وهاد الشيء ما دايمش، هاد الشيء مؤقتا، ساعة ساعتين يجوز. خصك تصور. كاين واحد الواد من لهيه حتى هو غادي نصوروه ان شاء الله، ولكن هذا اللي عجبني، هذا عجبني، هذا الواد عجبني حيت كاين هذا وكاين الاخر، هذا اللي عجبني. تبارك الله كما كتشوفوا كيدي هاد السيول، الفيضان كيديه خاص للبحر. في نفس الوقت كانت الشتاء، اللهم بارك، غير وصل بزاف اكادير ويا تبدا الشتاء. الله، ها وصلتي وتا انا جاي، انا جاي، ما تجيش الشتاء. تبارك الله. ايوا نتمنى الاعجاب ديالكم، الاشتراك في القناه، تفعيل الجرس باش توصلوا كل جديد. تحياتي، اكادير المغرب.